بسم الله ما شاء الله. خوتنا الكرام، جبت لكم اليوم هذه العروسة، ربي يبارك، une femelle gorge blanche avec les ongles blancs، la bague 2025. هذه خاوتنا خارجة من tête aigle. راكو تشوفوا le panache، كاين في ال noir تاعها، même كاين في الروج تاعها ريشات خفاف. حاجة ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. راهي تغني بقوة خوتنا، راهي تغني. انا حسبت لي في mâle في الاول، لا غير قريب كنخدها لي حساب لي mâle. المهم راهي تغني بقوة. اللي يحب يسمع الفيديو تاعها راني حطيته récemment. حاجة تحفة خاوتنا. هذا اللي يحب يخدم بها مرحبا به. la taille تاعها intermédiaire، للعلم la taille تاعها intermédiaire هذه هكا خاوتنا. المهم اللي خاصته في ملف الشباب وحب يخدم على روحه مرحبا به. الرقم تاعي هذايا sur واتساب، اللي مهتم يتصل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.